الجزء الثاني من حلقة التذكير. احنا اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن التذكير، وده المعنى وشامل تحتها معاني كتير جدا مهمة في حياتنا بنستخدمها بطريقة احنا بصراحة بندي مبررات لنفسنا زي ما قال دكتور أحمد. زي ان انا بطمن، زي ان انا عايزة اشوف هو بيعمل ايه عشان اعرف احدد حياتي. من خلال كده بنصدر احكام وبنتصرف اكيد بطريقة في النهاية بتوصلنا ان احنا ما نبقاش سعداء في حياتنا او نستمتع بحياتنا. فاحنا في اخر الحلقه اللي فاتت احنا كنا فتحنا ملف الزوج والزوجه، لان دي بالذات اكتر علاقه ممكن ينتج من وراها التجسس والمراقبه والمتابعه واصدار الاحكام. فلو ابتدينا الموضوع ان احنا نقول حقوق الزوج وحقوق الزوجه، يعني حضرتك اتكلمت برضو في نقطه ان كل نفس بشريه على حده، وان اكنهم زمايل في الدنيا، يعني دراود او التعابير الدارج. خليني اديكي ليها مثال يا ساره عشان يوضح الصوره اكتر. احنا كلنا اتخلقنا فرادى ونزلنا الاختبار في الدنيا، وهنطلع فرادى نتحاسب كل واحد لوحده. وبالتالي عارفه الفيلم، انا خدت دور اب، هي خدت دور ام، واحد تاني خد دور ابن، بس ده اختبار. لو هو داخل الفيلم وهو بيمثل عاش في دور الابن يبقى سقط في الاختبار. ده دور الابن، ده اختبار، هتطبق اللي ربنا قالك عليه ولا كونك ابن هتنسى. انتي زوجة، هتطبقي اللي ربنا قالك عليه ولا كونك زوجة هتنسي. حلو كده؟ الزوج هتطبق اللي ربنا قالك عليه ولا كونك زوج هتنسى. اللي بيحصل ايه بقى؟ مش احنا قلنا يعني اكبر خطأ انا شايفه من وجهة نظري ملخبط العلاقات ما بين الناس، ان كل واحد فينا اشتغل اله على التاني. ناسي ان احنا دورنا تذكير. يعني هديكي مثال، مثلا ساعات بقعد في علاقة زوجية فيها مشاكل كبيرة، الزوج عامل مشكلة مع زوجته عمال يدخل فيها شمال، اقول له بس بالراحة اهدى، في ايه؟ يقول لي ما بتسمعش كلامي، ما بتعملش كده. اقول له تعالى هنا بس. يقول لي، اقول له معلش لو سمحت، انت دلوقتي حالا ركز ربنا امرك تعمل ايه واعمل، انسى هو امرها تعمل ايه. يقول لي بص تعالى كده، يقوم فاتح لي هات لي كتاب كذا، بص ربنا بيأمرها تعمل ايه، ربنا بيأمرها تعمل ايه، تعمل ايه. اقول له طب ماشي، ده الامر ليها هي، افتح وبص امرك انت تعمل ايه. انت مالك ومال امر ربنا ليها. اروح للزوجه تقول لي مش بيعمل لي، بص ربنا بيقول له اعمل ايه. اقول له مالك ومال امر ربنا ليه، ركزي في امر ربنا ليكي. لو كل واحد فينا انتبه ان امر ربنا ليا اعمله، ولو التاني بدأ يخرج اذكره ماليش دعوه بقى بيعمل ايه وانتبه، تبقى حياتنا كلها جنه. طب هي العلاقه مش برضو قايمه على التبادل بين الطرفين، ان يبقى في اخذ وعطاء؟ على فكره العلاقه قائمه على التبادل بين الطرفين، بان اللي هيبدأ هياخد، اللي هيستنى عمره ما هياخد. ربنا قال في القرآن آية خطيرة جدا جدا جدا، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. والبر اسم جامع لكل أنواع الخير، والله ما هتاخد بر حتى تنفق. ابدأ الأول تاخد تاني. انتبهي بقى، اللي قاعد مستني هي تبدأ عشان أعمل لها عمره ما هياخد، واللي قاعدة مستنية هو يبدأ عشان يعمل عمرها ما هتاخد. بس احيانا كتيره بتبتدي وما بتلاقيش رد الفعل، ودي بتبقى صعبه قوي. انتبهي كده، يعني تقصدي تقولي لي الايه غلط؟ لا بس طب شفتي بقى، انتبهي بقى، مش بس يبقى انا عامل حاجه غلط، يبقى انا بادئ بس حاطط اسم سلبي. انتبهي كده، انا بادئ وهو ولا يطمر فيه. بس حضرتك قلت امبارح او يعني في حلقات قبل كده ان فعلا مش شرط اللي قدامك متعود او متربي ان هو يعرف يدي رد فعل. انتبهي بقى، ما ده اللي بتكلم فيه. دي هنتكلم فيها في حلقه بكره ان شاء الله، في التنفيس وازاي الناس بتتعامل. انا دوري اعمل، ان انا في اختبار اعمل ربنا امرني بيه وانا رايق ومطمن وانا هادي مستمتع. يقوم النتائج اللي ربنا قال لي عليها تجي لي. مش ربنا قال لنا ادفع بالتي هي احسن، فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ايه؟ ولي حميم. طب خدي بقى الحته دي، لو ما بقاش ولي حميم يبقى انا غلطان. ايه رايك بقى؟ ما هو قال لي اهو قاعده، ادفع بالتي هي احسن زائد بينك وبينه عداوه يساوي ولي حميم. ولي حميم ما جاتش، يا مين الغلطان؟ هو قال لك عدو اهو، انت ما دفعتش صح بالتي هي احسن. واول الدفع بالتي هي احسن تحط اسماء سلبيه عليه. نقطه مهمه في ولي حميم دي، كانه كانه ولي حميم، مش هيبقى ولي حميم كانه. طب سؤال، ممكن دي تبقى في علاقات اللي مش عايزه بقى اللي هي المعاشره والعلاقات اللي هي تبقى علاقه زوجيه، علاقه ابن وامه، ممكن تبقى علاقه ناس اللي هو فعلا عدو وخلاص بقى طاقه شره او طاقه شري.
مش ممكن تبقى بقول لك كده؟ اهو بقى انتبهي. لكن أنا مش بقول لك زوج، يعني ان الزوج مش هيكفيني ان هو ما يبقاش عدوي. على فكره شوفي انت لقطتيها ازاي. الايه دي رائعه جدا، ربنا بيجيب لك من الاخر، ده لو عدو هيعاملك ولي حميم، فما بالك زوج بقى. هما الناس تطلق ليه؟ طب ليه بيحصل ايوه طلاق؟ بيحطوا احكام على فكره. لا يمكن حد يكره حد لما يحط عليه حكم، يحط عليه اسم. عشان كده الدين امرنا، انتبه، مش قلنا بقى الشيطان بينزغ بينكم؟ الشيطان بيقوم حاطط الاسم. الاسم ده تقوم انت حاطه على الشخص، تقوم تكرهه. حاجه دايما تتكلم ان انت بتصدر احكام على الاخرين عشان بتحط اسم غلط. طب فرضا بقى ان الاسم ده حقيقي وفي محله مش غلط. مش حقيقي. لا فرضا انه طلع حقيقي، يعني مسمى حقيقي. مش حقيقي. احنا مش في مدينه فاضله. فرضا اللي قدامي ده فعلا عمل اخطاء يعني حضرتك شخصيا عشان اكتر واحد ادرى واحد بتسميه الامور حاليا، حضرتك سميته فعلا الشخص ده بصفه معينه. لا دي حقيقه، احنا مش بنتبلى على مش حقيقه. ليه؟ ليه؟ اقول لك حاجه حلوه قوي. لان لو راجل دلوقتي حالا بيزني في اللحظه دي وانا شفته بيزني، ما اسموش زاني. لا راجل بخيل، مش شرط زنا، راجل بخيل. بخيل. هقول لك حته مهمه قوي. هو انت عمرك ما شفتي حد بخيل اتجوزته واحده خدت منه كل اللي هي عايزاه؟ حالات، بس مش ده الصوره الدائمه. انتبهي، حالات اذا فيها طريقه هي عرفتها. هي انتبهي ركزي بس معايا، ركزي معايا. لو هي شافته كريم وهيديلها اللي هي عايزاه، هيعامل كل الناس ببخل وهيجي عندها اللي انت عايزاه يا حبيبتي. وفي ناس مفتريه ما بتعرفش تعمل كده برضه. ركزي بس معايا كويس قوي. انت ليه ماسكه في السلبي؟ انا بقول لك القاعده اللي دي عملتها خلت ده كده. ان هو بخيل. طالما في واحده عرفت تاخد منه اللي هي عايزاه، يبقى عرفت الطريقه. اللي انا اقصده ايه بقى؟ ايه الطريقه دي؟ بديك السر اهو. اتعاملت معاه، هو كريم هيديني، مش هو بيعمل بخيل مع الناس، بس انا عندي هيديني، فحطت الاسم البوزيتيف فتاخد منه، دفعت بالتي هي احسن. عشان كده خلي بالك ربنا قال كانه ولي حميم، هيعاملها كانه كريم، بس هو مش كريم. كانه. وساعات بيجي لي حالات تقول لي ده جوزي بخيل جدا، اسالها سؤال: بخيل معاكي لوحدك ولا مع كل الناس؟ تقول لي لا طبعا، ده مع بنت عمه بيديلها، اي حد قال بس يجي عندنا بخيل. ولا شفتي اشمعنى هو مع الناس كلها كريم ومعاك انت بخيل؟ شيل الاسم اللي حطاه جوه، سميها باساميها. وبالتالي احنا بناخد من الاخرين الاسماء اللي احنا حاطينها عليهم. يعني حضرتك بتنفي تماما ان في صفات سيئه؟ مش دول، لا، في صفات سيئه، بس انا مش اللي قيمها، ربي اللي هيقيمها. ربنا قال لي بقى ازاي تتعامل مع ذو الصفات السيئه. ذكره، مالكش دعوه بيه، ما تحكمش عليه، القاضي اللي يحكم. ده لو حد مثلا سرق، لو حد اذى، القاضي اللي يحكم. انا بقى في الدنيا دوري اذكر بس، لست عليهم، مش شغلي، ما اعرفش، ماليش دعوه. انا شايفه عمل حاجه غلط، اقول له خلي بالك اللي بتعمله ده غلط، ده شيء محرم. مش انت زاني مثلا، لا، هقول له اللي انت عملته ده في الدين اسمه زنا وده حرام شرعا، اذكره. انت زاني دي، ده مش شغلي. ليه؟ لان كان ممكن تبقى دي اول مره في حياته يعملها، تاني مره، تالت مره، وبقيت حياته كلها كويسه واللي جاي كويس، انا مالي؟ مش ممكن بعدها يتوب؟ النهارده زنا، ولما اكتشف ان انا شفته اتضايق وقال يا ربي ده شافني، فقعد يفكر مع نفسه كده، يعني انا خايف من احمد ومش خايف من ربنا، راح تايب. قمت جاي بعد 4 ايام قايل له يا زاني، دي عند ربنا مصيبه، هو تاب اصلا، انت مالك؟ الحته دي ممكن تبقى عند ربنا عقوبتها رهيبه جدا، لان الاحكام ربنا قال ايه؟ الحكم مش شغلي خالص. عشان كده ربنا نهى عن السب، نهى عن الاستهزاء، نهى عن الغيبه. ده دين على فكره، اللي بقوله دين وكلنا بنعمله. نهى عن السب، نهى عن الاستهزاء، نهى عن الغيبه، نهى عن النميمه، نهى عن الهمز واللمز. ما هو ده دين اهو. ودول من اكبر الكبائر. خلي بالك، كبائر القلب عند ربنا اخطر من كبائر الجوارح. هم ضحكوا علينا في الموروث المتوارث وقالوا لنا ده انت لو الحاجه ما خرجتش منك وطالما في تفكيرك مش هتتحاسب عليها. ده كلام فاضي. هو الشرك عباره عن ايه؟ الكفر عباره عن ايه؟ انا قاعد اهو مفيش اله، خرجت من المله، اهو تفكير اهو. هو الظن عباره عن ايه؟ مش تفكير؟ الظن اثم في القران، ده اكبر الكبائر في افكار. الشرك افكار. انا النهارده انتبهي، انا النهارده عمال اعمل حاجه، بعمل فعل وعاوزك انت اللي تشوفيني، ما هو ده رياء. افكار، فكره في الدماغ جوه. واحد النهارده داخل وقام قايل ايه الراجل الغبي ده؟ هو متخلف. بس ما قلتش، ما تلفظش، ما بقتش غيبه. انتبهي، انا قلتها جوه، ده اثم.
انا ثبته جوه دماغي، فكرت فيها. انا قلت النهارده اهو ما فيش اله، ما قلتهاش يا ستي، ما اتكلمتش. النهارده حقرت من واحد. الكبر عباره عن ايه؟ الكبر اللي قاعد معاك اهو من جوه بكلم نفسي، ايه الحقيره دي؟ ده كبر. ما تدخلش الجنه. لا يدخل الجنه من كان في قلبه مثقال ذره من كبر. الناس فاهمه الدنيا غلط، عشان كده متبرمجين. بقول لهم انتبهوا. ربنا بيقول في القران: وان تبدوا ما في انفسكم او تخفوه يحاسبكم به الله. ما فاهم اقصد ايه؟ طبعا انا عارف ان الناس اللي بتقول بقى في الناسخ والمنسوخ والكلام ده، الايه اللي بعدها نسختها. لا، الايه اللي بعدها بتقول اللي هيستغفر ربنا هيمسح له. لما قالوا ربنا اغفر لنا ان نسينا واخطانا، اللي قال كده ربنا يغفر له. فاهم اقصد ايه؟ هنطلع فاصل. نطلع فاصل ونرجع نكمل ان شاء الله. رجعنا تاني وبنكمل بقيه المسميات والاسامي. وانا يا دكتور احمد يعني فعلا الواحد خايف بس يكون بيفتح في حاجات كتير جدا لحد ما نخلص ان شاء الله مثلا 30 اسم، الاقي في النهايه ان احنا عاملين نفتح في مواضيع الواحد يتوه او يحتاج انه حلو. لخبطه نفسيه شديده. ايوه انا قاصد انه يتوه لانه حاطط اسم انه مسلم ومطمن على كده. انت مخدوع بالاسم. اللي بتعمله يوم القيامه هيتحط كله وهتتحاسب عليه. فانا عاوزك تقلق انك بتعمل حاجات كتير غلط وتبدا تنبه نفسك. عاوزك تبقى فاهم لما تسمي الاسماء باساميها ان انا هبدا احط الاسماء الصح. فتبدا من النهارده من شهر رمضان ده نيه ان انا اعرف ربنا صح واتعامل صح واحط الاسم الحقيقي. وهرجع هكررها تاني، اوعى تفكر ان انت يوم القيامه هتعدي بالاسم اللي في البطاقه. اللي انت بتعمله ده اسمك. طيب انا وبالتالي بنبهك ان انت مخدوع. مش ربنا قال مش انتبهي كده، مش ربنا قال ايه في القران للاسف الناس لازم تنتبه ليها كويس قوي: الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. حاطين اسم انا تقي. انا كويس. انا في نقطه بجربها على مدار ال 11 حلقه اللي فاتوا ولا 12 حلقه ايا كان الحلقات اللي فاتت كلها ملخبطاني جدا. ان انا ممكن اكون امتى اكون بسمي الاسم ده لا ده فعلا اسمه كده، ده مش الاسم الغلط. ايوه انتبهي بقى. يعني مثلا على سبيل المثال قلنا من شويه ان مثلا صفه البخل، صفه الكره، اي صفه من الصفات ما ده فعلا كذا. انتبهي كده. ممكن اكون بثقل على نفسي. لك الحق في ان تسمي الفعل. النهارده لقيتيني طلبت مني مبلغ زوجتي مثلا ولقيتيني مش عاوزه اديه، وتاني يوم مش عاوزه اديه، يبقى الفعل ده انتبهي كده بخل ولا مش بيعطيني فلوس؟ بخل. بقى تسميه البخيل ده ايه؟ انتبهي بخل. يبقى لازم تطلعي على قلبي وتعرفي ان انا مديه بخل. طب ما قد اكون عندي ازمه ماديه مش عايز اعرفها. لا يا دكتور احمد بكلم واحد بخيل معروف بقى عنه يخلصنا مرحله ان انا لسه بطلع. اسمعيني. ممكن ابدي مثال بس. ممكن اكون انا عندي مشكله مش عايز اديكي. ممكن اكون انا امي قالت لي اوعى تديلها فلوس لا تسوق فيها، فانا عايز اديكي بس بسمع كلام امي مثلا. انتبهي بس، انا دوري هحكم ليه؟ انا ربنا قال لي ركزي في الايه دي كده: يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم. يعني يا ستي اعتبر انه بخيل، لو ضرك يبقى انت السبب برضو. شفتي بقى؟ مش قلنا في الحلقه اللي فاتت ان اي حاجه سلبيه بتحصل انا سبب فيها؟ بس يا دكتور احمد انا كده فعلا متضايقه. حلو. عارفه متضايقه ليه؟ عشان سميتي اسم سلبي. قولي لي هو ايه كده؟ ايه هو؟ قولي متضايقه ليه؟ هتقولي حاجه جوه سلبيه. هقول لحضرتك ليه؟ لا حاسه بلخبطه. شفتي؟ ده اللي مضايقني. انتبهي بقى. هو لا انتبهي، اللي بيحصل ده لخبطه ولا تبيين للمواقف؟ بدات مش قلنا في اول حلقه ان البيان ان انا بجيب لك كل الجوانب فالصوره بقت واضحه. حاسه ان في سنه ظلم على الطرف الاخر، ان هو دايما الدور عليه دايما الدور عليه والمطالق. انا عارفه ان في النهايه دي هتسبب اكيد استمتاع الواحد وصل للكمال ده، لكن حضرتك ده مش كمال لسه ولا حاجه. ما انا عارفه ما انا انا عارفه ده احنا لسه في اول السلم. عارفه والله. مش انا قلت لك. بس ليه النقطه دي نفسي حضرتك توضحها قوي. يعني حضرتك ليه مش مفترض ابدا ان الشخص ده ما فيش اي مؤثرات عليه وهو فعلا بخيل؟ على فكره انا مش مفترض، انا بقول لك الاحتمالين. ما انا بقول بقى الاحتماليه دي نتعامل معاها ازاي؟ انتبهي ان هو لو بخيل هبقى انا برضو اللي غلطانه والجزاء ليا. ركزي بس معايا. لو هو بخيل اذا هو ضل اثر عليا في فلوس يبقى انا السبب. بخيل ما بيدفعش. حلو. انتبهي بقى انتبهي. طالما هو طالما البخيل ده ضرني يبقى انا السبب. دخلتني في الجزاء بقى. لا انا هاخد جزاء. مش انا النهارده زوجه او زوجه اهو
ومدير الشركه بخيل مش بيديني فلوس؟ لو انا ادركت ان السبب، اذا ربنا مديني حاجه لو غيرتها هاخد فلوسي. امال فين الصبر على الزوج؟ وان انت لو صبرت على الزوج انتبهي في الصبر، هنتكلم في حلقه الصبر ان شاء الله بالتفصيل. بس انتبهي كده، كوني مدرك ان انا السبب، هصبر مرتاح، مش هصبر صبر القهر. بس اذا عرفت ان السبب في ايه؟ حلو قوي. اللي انا اقصده هعيدها تاني. يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم. وبالتالي هبدا اشوف بقى دلوقتي هو بخيل، انا مش دوري على فكره. لو انا قلت هو بخيل ربنا هيحاسبني خلاص، ولكن عشان كده بقول سميها باساميها. قول هو مش عاوز يديني فلوس، انا هدفي ايه؟ اخد فلوس. اكيد ربنا مديني طريقه سهله تخليني اخد فلوس. انسي الاحكام خلاص كده. طيب هقوم هبدا افكر ازاي اتعامل معاه بطريقه تخليني اخد الفلوس دي. مش هي حقي؟ مش الفلوس دي حقي؟ اقول لك على سر بقى، لم يجعل الله اي سلطه على حقك الا لو انت شفته في ايديه. حقك في ايد ربنا مش في ايد حد تاني. وبالتالي لو انا غيرت الفكره دي وظنيت ان حقي في ايد شخص، خليك معاه بقى لغايه ما تشيل الفكره دي. ده صنم في دماغك. طب ممكن نقول حاجه بسيطه كده؟ كان ممكن نقولها في الفاصل بس هقولها على الهوا معلش. طيب. ده مش ده واحد قتل وارهابي، مش او مصطلح عليه بيقال عليه إرهابي. واحد قتل واحد. إيه انسي الاسم. قتل. ماشي، واحد قتل. القاضي هو اللي يحكم انه لا ما هقول بقى ده اسمه غلط، مش قاتل. لا قتل، هو مش قاتل، هو قتل. ما ممكن يكون مش قاتل، ممكن يكون اتنرفز. هو خلصنا من حد شرير. هل مثلا ده كده ولا انا كده بهرج؟ لا كده تهريج. انتبهي بس، ركزي بس معايا، ركزي معايا. فلان قتل. حلو كده، هو قتل. انا دوري احكم ليه؟ انا اقوم ابلغ الشرطه. يقوم القاضي اللي ربنا قال له يحكم هو اللي يحلل قتل ليه، يشوفه مذنب ولا لا ويديله الحكم. انا مالي. ولكن دوري في اللحظه دي لو لقيته بقيتل امنعه، احمل تاني. فاهم اقصد ايه؟ او لقيت قتيل اروح ابلغ المستشفى. انا ليه احكم؟ مش شغل انا، في جهات خاصه بالحكم. فاهم اقصد ايه؟ دوري ان انا لقيت حد بيعمل حاجه غلط اقوم ابلغ الشرطه المسؤوله عشان نعيش كلنا في سلام. ما تحصلش مش كل واحد يخش يعمل لي فيها هو القاضي وهو الشرطه هو الكلام ده. خلي بالك لو الناس كلها بتطبق الحته دي هتلاقي الحياه كلها بقت جنه. بس نطبق بس. نبدا الاول. اقول لك على حاجه كمان، اول ما انت اللي تبدا تحط الاسماء باساميها هتبقى حياتك انت جنه، والله ما حد هيضرك. يعني هديكي مثال مثلا، ودي هنتكلم فيها في الحلقه بتاعت التطوير، مش عارف اللي بعد دي ان شاء الله. ان انا دوري اطور من نفسي واحسن من نفسي وما اربطش نفسي بالاخرين. يعني انا كاحمد عماره من ايام مبارك، ثم الفتره اللي كانت المجلس العسكري، ثم مرسي، ثم السيسي، ولا فارق معايا مين اللي بيجي. انا حياتي جنه ايا كان مين اللي يجي، مش فارق معايا، لان ربنا قال لنا لو وحش، لو الشيطان اللي بيحكم ولا هيأثر فيا. انتبهي بقى، لو الكل بقى كده مستحيل الشيطان يحكم. ايه رأيك بقى؟ يبقى على المستوى الفردي اللي هيحط الاسماء صح مفيش مخلوق هيضره. على المستوى المجتمعي لو الكل حط اسماء صح مفيش مخلوق ينفع يضر هيجي اصلا. مالكش دعوه. ربنا ادرى بالكون وادرى بينا وحط لنا الدين عشان السعاده والاستمتاع. مش قلت لك الناس فاكره انها بتعمل الدين وهي مش عامله حاجه، هي عامله جزء بسيط. ده كله دين، التفكير ده دين. لما يجي مثلا حد يقول لبنته ولا ابنه اعمل كذا، خلي بالك من الحته الخطيره دي، ده كذب على ربنا. ونتكلم في حلال وحرام برضو، الناس بتعمل حاجات حرام مش فاهمه انها حرام اصلا، مسميها اسماء شيك. ايوه انتبهي كده، لما واحد يقول لبنته البسي الحجاب والا ربنا هيعذبني لو ما لبستيهوش، ده كذب على ربنا، ده افتراء على ربنا، ده كفر. بآية في القرآن بتقول ولا تزر وازرة وزر أخرى. يعني قصة ان الاب وصي على اولاده او ان الزوج وصي على مراته. أيوة، ده مش حقيقة. كده انتبهي كده. ربنا بيقول لست عليهم بحفيظ، لست عليهم بوكيل، معايا؟ وذكر انما انت مذكر، لست عليهم بمسيطر. الاب مسؤول. إيه بقى انتبهي بقى. ايوه دي؟ المسؤوليه دي مسؤوليه اجبار ولا مسؤوليه تذكير وتبيين وتوضيح وتبليغ وحمايه؟ هو مش هيروح النار لو هي ما لبستش الحجاب، مش تقصير منه. يا بنت الحلال البسي الحجاب، ده مثلا انا شايف ان ده امر ديني. مش عايزه اتفلقي يا حبيبتي، انت حر. قاعد بقى هتجنن، عمل اللي عليه وذكر. انتبهي. ايوه خلي بالك بقى، يقوم مسمينها باسم ايه بقى؟ ده انت راجل خرع.
ده انت راجل مش عارف بيسموها ايه، ديوث. انا مالي؟ طب انا لبست البنت حجاب غصب عنها وهي خارجه بتلعن الحجاب وبتلعن الدين، انا كده بقيت مسلم صح يعني؟ مثلا. طب خرجت بره قلعت الحجاب وراحت تعمل حاجات غلط، ايه الهبل ده؟ سوري يعني. الاباء اللي بيراقبوا اولادهم عشان النت وعشان المواقع اللي مش كويسه. شفتي بقى؟ ما هو انتبهي، هقول لك حته مهمه قوي. اول ما الانسان يبدا يبعد عن الدين اللي ربنا حطه لنا، الاسماء الصح، بيطلع عينيه عشان يدور على حاجات تجننه وتخليه قاعد بقى مش عارف على بعضه وعمال يراقب ده ويتألم ويتألم ويزعل ويتخنق. ده مش دورك. في اسباب صح لو انت عملتها، انتبهي، هتخلي احتماليه ان ابنك يطيع ربنا بحب 90%. ولكن اعرف ان مش كله هيبقى 100%. قد تصادف ان انت يبقى عندك ابن من العاقين زي نوح مثلا. ها، ده اختبارك، هتعمل ايه؟ هتنسى الدين وتتجنن وتجبره؟ سقطت في الاختبار. هو احنا مش هنقول في حلقه ان احنا بنعمل بغبغانات، بنبغبغ؟ اختبار ولا جزاء؟ انتبهي، هيبقى ما هو ده ابتلاء اختبار. وبالتالي اختبارك ان انت لو رحت تجبره هيبقى جزائك الالم النفسي. وجزائك انك تعيش متجنن لان ابنك عاصي. انت مالك؟ ذكره واهدى. هديكي مثال كده. هو ليه في الدين في العيد الكبير بنذبح؟ احنا بنعملها بغبغانات، اصلها من الدين. طب ليه؟ خدي المفاجأة الحلوة دي. عشان اقول له يا رب انا في الدنيا في اختبار، وفي الدنيا بنفذ اوامرك. لو قلت لي اذبح ابني هذبحه زي ابراهيم، ولا فرق معايا. تخيلي بقى، فانا بذبحه. الكبش ده لو كان ده كان مكان ابني، ولو كنت امرتني يا رب اذبحه هذبحه، لاني بنفذ اوامرك يا رب. عشان يقطع لك التعلق ده فتعيش مرتاح ومستمتع. ما تبقاش قاعد اسير ان ابنك يبقى كويس، اسير ان ابنك يسمع الكلام. ده اسر، ده قيد انت اللي عامله، لانك خرجت بره الاسماء الحقيقيه اللي ربنا مديها لك. وانتبهي، واللي بيحط الاسماء الحقيقيه بيطلع اولادهم بيسمعوا الكلام لوحدهم. يعني ما حدش واصي على حد فيهم خالص، الا بقى لو في بلد وحكومه وقوانين، دي حاجه ثانيه، دي ليها اطار شرعي تاني واطار نفسي تاني واطار ديني تاني. لكن انا بتكلم حط الاسماء الصح. انا مذكر، اهدى بقى. انت عارف لو انا مذكر هتخليه يحس على دمه ويسمع الكلام بعدين. سمع كلام ما سمعش كلام هو يستفيد، انت مالك؟ انا اب عايز ابني يكون كويس، بس مش هتدمر ولا هتألم ولا اعيش في عذاب لو ما بقاش كويس. تمام. مش كان سيدنا نوح ممكن يجيب ابنه غصب عنه ويركبه السفينه؟ ما عملش ليه؟ عشان هو مذكر. هو عارف انه هيغرق ويموت، لا سابه. انا في اختبار في الدنيا، ودعا ربنا قال له لا ليس من اهلك، راح ساكت. تمام يا دكتور احمد. هعيدها تاني بقى، سميها باساميها تعرف تستمتع فيها، وانت السبب. اختار، انت اخترت السلبي. ربنا يريد لكم اليسر ولا يريد بكم العسر. اهدى معايا. يبقى انا بعد كده هشوف بقى هسمي الاسم اللي بعمله ده اجبار ولا سيطره ولا وصيه ولا حفيظ ولا تفكير، تبيين، تعليم. ده دوري. ساعتها هتبان كل حاجه قدامك. تمام. وكل واحد قدام نفسه هو القادر الوحيد اللي يحكم. وسميها باساميها. وربك اللي بيحكم، مش اي حد تاني. بالظبط. شكرا جدا يا دكتور احمد، اشكركم واشكركم. ان شاء الله نشوفكم الحلقه الجايه على خير باذن الله. سلام عليكم.